بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقول المفكرة الإنجليزية إيفلين كوبولد: كان محمد لا يقصده فقير أو بائس إلا تفضل عليه بما لديه. مع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخشى على أمته من الغنى أكثر من خشيته عليها من الفقر، حتى قال: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط عليكم الدنيا. مع كونه صلى الله عليه وسلم على هذه الصورة، إلا أنه كان يدرك أن الفقر الشديد فتنة كبيرة، لذلك كان يستعيذ منه فيقول: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. وكان يقول أيضا في دعائه: اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر. ولشعوره بأزمة الفقر هذه وما تورثه في نفس الإنسان من ضعف، تحرك قلبه لهؤلاء الفقراء، مع أنه عاش حياته كفرد منهم. وكما تقول عائشة رضي الله عنها: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من طعام 3 أيام حتى قبض. وقد شملت رحمته صلى الله عليه وسلم كل الفقراء، حتى كان يعطيهم على فقره كل ما يستطيع أن يعطيهم، ويأمر أصحابه وأمته برحمة الفقراء. وانظر إلى كلماته التي تفيض عذوبة ورقة ورحمة. قال صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، إنك إن تبذل الفضل خير لك، وإن تمسكه شر لك، ولا تلام على كفاف، وابدأ بمن تعول، واليد العليا خير من اليد السفلى. ولقد كان مجتمع المدينة مجتمعا فقيرا في مجمله، لذا فحصر مواقف رحمته صلى الله عليه وسلم مع الفقراء أمر لا يستطاع، ولكن نسدد ونقارب فنضرب أمثلة، ومن أراد التفصيل فليعد إلى كنوز السنة العظيمة. انظر إليه يعلم أبا ذر رضي الله عنه، مع أن أبا ذر كان شديد الفقر، فيقول له: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. وكان يأمر النساء أن يتصدقن على جيرانهن ولو بشيء قليل. قال صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات، لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس شاه. لقد كان يريد لهذه الروح الرحيمة أن تسري في مدينته وفي أمته، وأن يشعر كل إنسان بمن حوله، ويسعى لتخفيف آلامه بقدر طاقته. دعاه جابر بن عبد الله رضي الله عنه أيام الأحزاب إلى طعام قليل في بيته، فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع شدة جوعه أن يذهب بمفرده أو وهو معه عدد قليل، ولكن اصطحب معه سائر الجيش، وكان عدده 1000 رجل. وكانت معجزة أطعم فيها الجميع، وما رضي أن يشبع وشعبه جائع. والقصة وردت في البخاري ومسلم، ومحل الشاهد منها ما يلي: قال جابر: يا رسول الله، ذبحنا بهيمة لنا وطحنت صاعا من شعير، فتعالى أنت ونفر، والنفر دون 10 من الرجال. فصاح النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أهل الخندق، إن جابرا قد صنع سورة، أي طعامة، فحي هلا بكم. ويروي جرير بن عبد الله رضي الله عنه فيقول: جاء ناس من الأعراب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عليهم الصوف، فرأى سوء حالهم قد أصابتهم حاجة، فحث الناس على الصدقة، فأبطأوا حتى رؤي ذلك في وجهه. قال: ثم إن رجلا من الأنصار جاء بصرة من ورق، ثم جاء آخر، ثم تتابعوا حتى عرف السرور في وجهه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. ومع المعاناة المستمرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا أنه لم يتوقف أبدا عن العطاء مع شدة احتياجه. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ببردة، فقال سهل للقوم: أتدرون ما البردة؟ فقال القوم: هي شملة. فقال سهل: هي شملة منسوجة فيها حاشيتها. فقالت: يا رسول الله، أكسوك هذه؟ فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها فلبسها، فرآها عليه رجل من الصحابة، فقال: يا رسول الله، ما أحسن هذه، فاكسنيها. فقال: نعم. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم لامه أصحابه، قالوا: ما أحسنت حين رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أخذها محتاجا إليها ثم سألته إياها، وقد عرفت أنه لا يسأل شيئا فيمنعه. فقال:
رجوت بركتها حين لبسها النبي صلى الله عليه وسلم لعلي أكفن فيها. وفي الحديث حسن خلق النبي صلى الله عليه وسلم وقبوله الهدية، وأنه صلى الله عليه وسلم لم يكن يرد سائلا، لقد كان دائما يرى أن ما أعطاه خير مما أبقاه، ولذلك كان دائم العطاء. وما أبلغ ما رد به رسول الله صلى الله عليه وسلم على أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها حين ذبحوا شاة ووزعوا منها معظمها، وقالت له أم المؤمنين: ما بقي منها إلا كتفها. قال بفهم عميق: بقي كلها غير كتفها. هذه كانت حياته، وهذه كانت رحمته بالناس. وإني أحب أن أختم هذه الحلقة بموقف له دلالته الخاصة، إذ لا ينبغي أن يفهم من حبه صلى الله عليه وسلم للعطاء ومن حثه صلى الله عليه وسلم للصحابة على الإنفاق أنه كان يرضى للفقير أن يظل فقيرا أبد الدهر، أو يعتاد أن يمد يده للسؤال، بل كان حريصا على ترسيخ معنى العمل والكسب عند فقراء الأمة، ليكفوا أنفسهم بأنفسهم وليستمتعوا بلذة البذل والعطاء بدلا من معاناة ذل الأخذ والاستجداء. روى أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار أتى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله أن يطلب منه أن يعطيه شيئا من المال، فقال: أما في بيتك شيء؟ قال: بلى، حلس نلبس بعضه ونبسط بعضه، وقعب نشرب فيه من الماء. قال: ائتني بهما. قال: فأتاه بهما، فأخذهما رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده وقال: من يشتري هذين؟ قال رجل: أنا أخذهما بدرهم. قال: من يزيد على درهم؟ مرتين أو ثلاثة. قال رجل: أنا أخذهما بدرهمين، فأعطاهما إياه، وأخذ الدرهمين وأعطاهما الأنصاري، وقال: اشتري بأحدهما طعاما فانبذه إلى أهلك، واشتري بالآخر قدوما فأتني به. فأتاه به، فشد فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم عودا بيده، ثم قال له: اذهب فاحتطب وبع، ولا أرينك 15 يوما. فذهب الرجل يحتطب ويبيع، فجاء وقد أصاب 10 دراهم، فاشترى ببعضها ثوبا وببعضها طعاما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير لك من أن تجيء المسألة نكتة في وجهك يوم القيامة. إن المسألة لا تصلح إلا لثلاثة: لذي فقر مدقع أي فقر شديد، أو لذي غرم مفضع أي دين لا يستطيع أداءه، أو لذي دم موجع وهو من يتحمل دية فيسعى فيها حتى يؤديها إلى أولياء المقتول. لقد كانت رحمته صلى الله عليه وسلم بالفقراء رحمة نافعة دافعة لكل خير، رحمة لا تهدف إلى كفايتهم فقط، ولكن أيضا إلى تعليمهم ورفع معنوياتهم، كما تهدف في ذات الوقت إلى نجاتهم في الدنيا والآخرة في شمول عجيب لا نراه في تاريخ الأرض إلا من نبي. ونكتفي بهذا القدر، وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.